مساء الخير، واش راكم حبوباتي؟ واش راكم؟ راكم بخير؟ واش راكم على الصحة؟ طال غياب عليكم بزاف، وعودة ميمونة ان شاء الله في هذا المولود. ادعوا لي ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. واش راكم خياتي وحبوباتي دياولي؟ توحشتكم بزاف، وصحة مولودكم، تعيش الصحة والهنا ان شاء الله، عقوبة العام الجاي ان شاء الله، عقوبة كل عام ان شاء الله، وبالصحة والراحة ان شاء الله كامل. تحياتي كامل لكم خياتي واللي يحبوني واللي toujours معايا في قناتي، واللي راهم جدد معايا مرحبا بكم. تحياتي كامل لكم، هيا صحة مولودكم. وانا اليوم درت معكم مقتطفات، وان شاء الله عودة ميمونة ان شاء الله يا ربي. هيا تحياتي كامل لكم، صحة مولودكم، هيا نتلاقاو ومرحبا بكم. وهنايا مع المولود هاك درنا الرشتة، الله الله كيما العادة والعوايد، ها بالصحة والراحة إن شاء الله، يجعلها الدوام إن شاء الله كل عام إن شاء الله يا ربي. هيا بالصحة والهنا إن شاء الله، الله يجعلها دايمة. امين. آمين إن شاء الله يا ربي، بصحتكم. زبدة، درت زبدة جوج مغارف كبار، وندير العسل وندخل الزبدة كامل، وندخل الزبدة كامل داخل مع العسل، نخلطها هكا bien. هاكا ندخل الزبدة مليح مع العسل ونخلط الطمينة هكذا. ها كاين كخام درت انا بال fouet حاجة تاع خف خف باش الزبدة ما تطلعش مع فوق الطمينة، تولي كاين كخام، ولا ديروا بالبرا هكذا ونخلط. toujours نخلوها طرية باش تجي شابه، تجي بنينه. الله الله، نديرها شوية حليب باش تجي الله الله. ها هو. هذه قعدتنا تاع مولود النبوي، بالصحة والهنا إن شاء الله. ها كيما درت معكم مقتطفات تاع الكوزينة. هاك واش كنت ندير معكم في الكوزينة كامل راني درت معكم مقتطفات. هذه هي واش راني دايرة كامل، بالصحة والراحة إن شاء الله كامل، عقوبة العام الجاي إن شاء الله، كل عام وانتم بخير إن شاء الله. هيا صحة مولودكم. جد النبي وفرحنا به صلى الله عليه. يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه، ذات النبي وفرحنا به، صلى الله عليه. يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه، ذات النبي وفرحنا به، صلى الله عليه. يا عاشقين رسول الله صلى الله عليه.